واش راكم؟ واش راكم مع الصحة؟ لاباس؟ بخير؟ الحمد لله. عندي مدة ما درت لكمش les vidéos، كانوا عندي شوية ظروف et tout. والله غير توحشتكم بزاف بزاف، وقالوا لي علاه ما درتيناش les vidéos et tout. كانوا عندي شوية ظروف، استنيت يامات شهرين وقيله 3 شهور ما درتش، mais الحمد لله دوكا راح نبدا نولي لكم في les vidéos، في les vlogs وكلش. و bientôt رمضان، سيدنا رمضان ان شاء الله يدخل علينا بالصحة والهنا والربح، وش الصحه، surtout على الصحه. ان شاء الله كل مريض ربي يشافيه، واللي ماتوا ربي يرحمهم ويوسع عليهم، ان شاء الله يكونوا من اهل الجنه. دوكا ندورو نهضروا في الموضوع تاع سيدنا رمضان اللي راهو جاي، ونخرجوا نقضوا et tout. حنا malgré في الغربة ما كاش حاجة تشبيني et tout، يعني ماشي كيما البلاد et tout. هذا كيما نحب انايا ما كانش، الله غالب. وزادوا غلقونا les centres commerciaux et tout، رانا ندورو غير في les Franprix، les Carrefour، Lidl، Aldi، هذا واش رانا نصيبو. mais الحمد لله نجوزوه كيما كان الحال et tout. Bon، واش حبيت نقول لكم؟ نوريكم واش قضيت، واش جبت، شريت. نوريكم، ما تضحكوش. هذه سليله تاع الخبز، انا صافتيكي سليله تاع الخبز، parce que حنا في رمضان ما ناكلوش الخبز بزاف. ها هي، ولا كنتو تشوفوا فيها، voilà، parce que الضوء. ها هي شوية هاد السليله، شريت سليله ايما، وشريت تاع الزيت، شريت تاع الزيت. نحل الباب نشوف ولا كاين الضوء بزاف. ها الضوء بزاف هكذا، الضوء بزاف، voilà هكذا. هذه قرعه تاع الزيت، ها هي، شوف كيفاش دايره. شريت قرعه تاع الزيت، ماشي حاجات. و les épices مازال ما شريتهمش، كي نشري les épices نوريكم les épices تاعي اللي شريتهم، اللي حنشريهم plutôt. شريت هذا تاع le gâteau اللي ندير، استنى مانيش نشوف كيفاش تشوفوا فيه مليح. شريت هذا تاع الكاطو ويتقفل هكا، يعني ما تخافيش تفدي ويطيح لك الكاطو ولا حاجه. فيه شوفي فيهم les crochets هادو، voilà ها هو. ديري هكذا، pardon، ديري هكذا وتفاصل، هاي ديري هكذا، voilà، وترفدي الكاطو. هادو المشتريات تاعي. شريت les torchons، شريت باش تشوفوني مليح، شريت les torchons هادو، voilà. شريت une nappe، هادو تاع رمضان. شريت une nappe، هاكو تشوفوا. نحب ال rose parce que les éléments de cuisine تاعي c'est du rouge، voilà. خاصنا نطلع la cam بزاف، voilà نطلع حتى الكاميرا. وشريت شريت وشريت وطبع تخسر لي mini hachoir تاعي، خسر لي في يامات رمضان. بداو يحبسوا لي كلش تاع l'électroménager، ما فهمتش انايا. La friteuse حبست لي، mini hachoir حبس لي. على ساعتين رحت زدت شي تقوشي، سمعوا برمضان كلش حبس لي. وشريت هسه نوريها لكم سيد. شريت هادي شريتها بالكارفور، ها هي شريتها. وتاع le bras حتى نزيد نشريه، ما حبيتش نشري تاع le bras complet، non، حبيت تاع le bras وحده وهذا وحده باش ندير اللوز ندير كلش. Voilà نوريه لكم، راهم كلش مغلوق لداخل et tout. هذا استنى نوريه لكم باش تشوفوا مليح طيحش. Voilà ها هم، شوفوا، نحلها معاكم، كل حاجة بارطاجيها معاكم. يا وحدي والله c'est pas facile d'ouvrir. دوك نعاود نجيب مقص ونعاود نهودي ليكم. اي بابا، voilà هاي ليك. ها سجاج، كلش سجاج، ها هي، voilà ها هي كما كنتو تشوفوا فيها هنايا. استنى، voilà كما كنتو تشوفوا فيها هذه، parce que قلت لكم تاعي voilà تندار هكذا. Voilà نلصقوها، نشوفوا كيفاش نلصقها. هذه نتعلم نلصقها parce que السجاج c'est pas facile على السجاج. Voilà هكذا، voilà voilà هاي ليك. وهذا سجاج، راكم تسمعوا، هذا سجاج ماشي بلاستيك. تقوليها قدره صغيره. هاي ليك. وشريت les verres هادو. واش راهم يديروا فيهم؟ يديروا فيهم les cocktails في رمضان، les cocktails كيما حنا نقولوا les cocktails، تخلطي كامل les fruits وتعمريهم، ديروا ب la paille وتشبحي بيهم، c'est présentable à table. J'ai acheté beaucoup كيما هادو. شريت ها مشيت خمسة ولا ستة، جبت غير ربعة. هاميك شريت هادو تاع ال flan و salade de fruits. Voilà نوريكم واش يعني كل حاجة نبارطاجيها معاكم. Voilà اكو شفتو. استنى شريت هادو تاع الزيتون. Voilà شريت هادو voilà تاع الزيتون، اكو تشوفوا ها جايين كي coquillage. شحال فيها؟ والله ما بالي شحال فيها. استنى قلت لكم كل حاجة نبارطاجيها معاكم. فيها ثلاثة. شوفوا هنايا واش دايرين. Mais نتيا واش حبيتي ديري فيها، c'est pas obligatoire ديري الزيتون ولا حاجة. ها هي ها هم voilà. وعندي استنى دوك نجي جيت les lingettes pour nettoyer. انا هاد les lingettes ها هم c'est des lingettes. انا واش ندير؟ هذا نمسح بهم les éléments de cuisine، راكم تفهموا، نمسح بهم les éléments de cuisine. وكي كنت طيب نجبد البلارات تاع les épices، ما كان نجبد داك le chiffon تاع ال potager ولا حاجة، غير ب les lingettes نمسحهم ونرجع نمسح. كيما نجبد ندوزن نعاود نرجعهم، راني صايبتهم les lingettes. انا شوفي عايشه ب les lingettes، surtout la surface تاع la cuisine تاع les éléments de cuisine. هاي اليوم يسخن راه نموت، رحت قضيت وجيت، جيت نجري ما قدرتش، موالفه ندور ندور ندور، اليوم ما قدرتش ندور. وهذه زدت شريت هذه، شوفوا كيفاش دايرين، شفتوا كيفاش دايرين هذه، دوك نوريها لكم كيفاش دايرة. Voilà الدجاج فيها الغلاق ديالها والمغرفه ديالها. ديري زيتون ولا حبي des anchois ولا واش حبي باش ترفدي لهم à table، باش ترفدي ب la cuillère تاعها. حطينا في البواطه دايرينا زوج. Les épices مازال ما شريتهمش، نهار نشري les épices عند الهنوده نبارطاجيها معكم وتشوفوا les épices ونقول لكم واش كاين كامل les épices اللي حنستعملهم بهم. هنايا pardon هنايا كاين زوج. Voilà دوك نجبد لكم اخت اخرين ثاني عندي. وشريت هذه voilà كيما ديري الطحين وديري هذاك الاخر fromage fondu ولا كيما حبيتي. هذه ها هم بالمغارف تاعهم، دوك نوريهم لكم. ها هم ديري الهريسه، ديري مايونيز، الكاتشب، كيما حبيتي. هم ثلاثة في بواطه، كل وحده راهي بالمغرفه ديالها. ودوك انا نوريها لكم باش تشوفوا، باش تعرفوا، نعطيكم une idée. Voilà هاي ليك هذيك مايونيز، كاتشب ولا موتارد ولا هريسه، كيما حبيتو تحطوهم à table. Voilà هذا واش شريت اليوم. Voilà واش نحكي لكم واش شريت. هذا ما شريتي كامل، الكيسان، la nappe et tout هكذا. ومازالت لي نزيد نشري نزيد طبق واحد اخر تاع خبز كيما هذا. واش ندير فيه؟ واحد ندير فيه الخبز، واحد ندير فيه بوراك تاع ال four. بوراك تاع ال four ما يطلقش الزيت. انا ندير البوراك تاع تركي، بوراك تركي نديروهم تاع في ال four، وندير بوراك مقلي ولا البريك هذاك باين نديرو parce que الزيت ما نحطوش فيه هذه. وتاع الاخر تاع ال four ما فيه لا زيت لا والو، يولي croustillant نديرو في هذه. Ce qui fait نزيد نشري وحده كيما هذه. و les torchons شريت هذه تاع اللي تمسحي بها la vaisselle et tout، mais مازال les torchons تاع الطابله عندي، mais حابة نزيد نشري les torchons. جابو ما صبتش les couleurs شابين. Voilà ما نقول لكم الا بقوا على خير. وكي شفتوا مشرياتي تاعي تاع سيدنا رمضان، ان شاء الله يجينا بالربح ان شاء الله. وكي شفتوا واش شريت، مازالوا هادوك كما يقولوا الفواح، les épices et tout هادوك و les assiettes هادوك. انا كامل عندي، ما كان نزيد نخسر، عندي كلش. Les lingettes نزيد نشري les lingettes parce que انا نستعمل نمسح بيهم فريجيدير، حاجة تدفق لي فريجيدير نمسح بيهم. كيما نحل الباب تاع الفريجيدير نمسح الباب تاع الفريجيدير، الباب تاع الطاقة، parce que الطاقة هنا في الكوزينة شتي مرات بيدينا نكونوا نطيبو تمتم نروحو نحلو تقعدنا les traces. انا ب les lingettes، انا عايشه في الكوزينة ب les lingettes. ودوكا شريت les produits، bon les produits تاع tous les jours، ماشي spécialement رمضان et tout. انا هذا voilà، هذه هي واش نقول لكم بقاو على خير وتهلاو في روحكم، وان شاء الله هاد la semaine نزيد نقضي ونوريكم تاع سيدنا رمضان. مع السلامة وتهلاو في روحكم وبقاو على خير. سلامه، ما حبيتش تدفع.